Alors شحال من مرة فكرتي في la carte visite ديالك؟ فكرتي في الالوان، في الورق، في les détails ديالها كاملين. علاش؟ لانها هي اول حاجة كيشوفوها الناس. ولكن واش فكرتي في la carte visite ديالك الحقيقية اللي هي الصورة ديالك؟ هادشي اللي غادي نشوفوه اليوم، خليك معنا. اول حاجة غادي نشوفوها اليوم justement هي العلاقة ما بين الثقة في النفس واللباس، اللي بزاف ديال الناس ما كيديوهاش بهاد le point، عند بالهم غير un petit détail، alors que pas du tout. نعطيك مثال على هاد العلاقة اللي كتكون ما بين الثقة في النفس واللباس. تخيلي معايا فاش كتكوني لابسه واحد اللباس اللي قلتي اجي نمشي نسخر وبالزربه، ما كاينش مشكل، كتلبسي اي حاجه. فاش كتخرجي شنو كتقولي مع راسك؟ يا ربي ما نتلاقى حتى شي واحد، tellement ما عجبكش الحال. وسبحان الله، داك النهار عاد كتلاقاي كاع الناس اللي ما عمرك شفتيه، داك النهار كتلاقاي. Alors que بالعكس، فاش كتلبسي شي حاجه، تخيلي معايا un bon tailleur، une belle chemise ولا واحد la tenue اللي كتكوني انت مرتاحة فيها وعاجباك، المشية ديالك كتبدل، الوقفة ديالك كتبدل، la démarche ديالك كتبدل، la confiance ديالك كتبدل. Et هادشي كامل كيبين انه الثقة في النفس راه عندها واحد العلاقة كبيرة مع اللباس، ماشي فقط غير للناس ولا كيفاش تباني للآخرين، mais كذلك لنفسك. وهادو هما جوج نقاط اللي بحاولوا أننا نركزوا عليهم اليوم. نعطيكم واحد السؤال: مثلا فاش كتكوني بوحدك في الدار، généralement c'est ce qui nous permet de savoir est-ce que كنلبس للاخر فقط ولا حتى لنفسي. شوفي راسك فاش كتكوني في الدار، واش كتلبسي اي حاجة غير pour dépanner ولا كتلبسي شي حاجة زوينه؟ Généralement هاد الناس اللي كيكونوا كيهتموا بنفسهم وكيلبسوا حاجة زوينة حتى في الدار، ça veut dire عارفين بانهم كيستحقوا انهم يلبسوا حاجة زوينه، donc عارفين هاد التاثير ديال اللباس على ثقة النفس وعلى نفسهم. واخا تكوني بوحدك، لبسي حاجة زوينه، تستحقي احسن حاجه، ديري un bon parfum، لبسي لباس جميل. Donc هذا déjà باش كنبدا نعطي واحد الرسالة لل cerveau ديالي بانني استحق انني نتهلا في راسي. Donc هذه هي اول مرحلة ديال العلاقة ديال الثقة في النفس مع اللباس. انا ما بغيتكمش اليوم تيقوني، الحاجة اللي غادي نمشيو ليها هي ان هادشي il est prouvé حتى علميا. منذ حوالي 15 سنة دارت واحد الدراسة في جامعة نورث ويسترن، اللي داروا واحد التجربة، عطاو واحد le tablier للعمال اللي كانوا في هذاك le laboratoire. شافوا بان غير ب le fait انهم لبسوا هذاك le tablier اثرت بطريقة كبيرة على التركيز ديالهم وعلى la performance ديالهم. Donc فكري معايا، فاش كتلبسي واحد الفستان اللي عجبك، كيفاش كتحسي براسك؟ Automatiquement انك انيقه. Et de la même manière، هادشي اللي اكتشفوه في هاد التجربة اللي كتسمى enclothed cognition. وباش نوصلوا لهاد النتيجه، اليوم غادي نشوفوا ثلاثة ديال الركائز اللي غيقدروا انهم يعاونونا déjà باش نقدروا اننا نخليو من اللباس ديالنا يعاوننا في الثقة في النفس ونوصلوا النتائج اللي بغينا. اول حاجة كنشوف شنو هي l'intention، شنو هي النية ديالي. فعاد ما نبقى نفكر ولا نسول ونقول مع راسي شنو خاصني نلبس اليوم اولا شنو بغيت نلبس اليوم، بالعكس كنفكر شنو هي النية ديالي في هذا النهار. واش انا بغيت نوصل واحد النية ديال انني نكون مرتاحه، ولا بغيت تكون عندي النية ديال انني نكون une leader، ولا بغيت انني je veux bien performer par exemple une réunion de manière générale؟ Donc شنو هي هاد النية اللي بغيت نوصل في هذا النهار؟ Sur la base ديال هاد les points هادو هما اللي غادي يخليوني نختار اللباس ديالي. Donc ما نمشيش شنو خاصني نلبس اليوم، mais اول حاجة هي شنو هي النية اللي بغيت نوصلها اليوم من خلال اللباس ديالي. ثاني ركيزة هي l'alignement او لا التناغم. اللباس ديالي خاصو يعبر على les valeurs ديالي. شنو هما les valeurs ديالي؟ ما نديرش واحد التقليد اعمى للموضه، بالعكس خاصني نكون عارف راسي، les valeurs ديالي، la personnalité ديالي et cetera. وهنا c'est très très important. شنو هما les traits de caractère ديالي؟ شنو la personnalité ديالي؟ شنو هو le mode de vie ديالي؟ شنو هو le style ديالي؟ وهادشي اللي كيخليني انني فاش كنلبس واحد اللباس ماشي فقط باش نقلد واحد الشخص ولا باش نقلد واحد الموضة بطريقة عمياء، لا، pas du tout. كتبدا من نفسي انا، خاصني نعرف بعدا انا راسي. هنا فين كنحس بواحد التناغم، واحد l'alignement، هنا فين كتجي القوة الحقيقيه. Donc هاد النقطة الثانية مهمة جدا، هي انني نكون متناغمه et alignée. وهنا بغيتك تسولي راسك واحد السؤال: واش ال dressing ديالك كيعبر vraiment على l'histoire ديالك، على المراة اللي باغا تكون ولا لا؟ الركيزة الثالثة هي la posture، الهيبة ولا الوقفة او المشية ديالي. هاد ثلاثة النقاط مهمين بزاف، لانني كنرسل واحد الدالة او واحد الاشارة للجسم ديالي، للدماغ ديالي، واحد الاشارة اللي كتخليني انني كنكون واثقة في نفسي. علاش؟ لانني كنهتم براسي. لانني كنستحق انني نلبس حاجة مزيانه. Donc اللباس ديالك كيرسل واحد الاشارة للدماغ ديالك اللي هي كتخليك ان كتغير الوقفة ديالك، المشية ديالك، والثقة في النفس ديالك. وهذه اللي كتاثر ماشي غير عليك، كذلك على tout ce qui va venir par la suite، على la carrière ديالك، على علاقتك مع نفسك، مع l'entourage ديالك. Alors باش تبداي، ممكن تبداي بهاد ثلاثة ديال النقاط اللي هضرنا عليهم اليوم، واللي عارفه بان باش نهضروا على هاد les points هي حاجه، ولكن باش نطبقوها حاجة اخرى. هادشي علاش انا هنا باش نعاونك الا كنتي محتاجه l'accompagnement، وهادشي علاش كاين le programme ديالي، le programme Sublime Confiante، اللي حلينا ليه المقاعد، المقاعد محدوده. Donc le programme، c'est un programme complet، شامل، اللي كيخلينا نخدموا على بزاف ديال النقاط اللي اي امراة كتكون محتاجه ليها، من الجانب الداخلي، tout ce qui est confiance en soi justement، الثقة في النفس، وهاد النقاط كاملين اللي هضرنا عليهم اليوم، كيفاش انها توازن ما بين حياتها الشخصيه، العمليه، وبزاف ديال الحويجات اخرين، حيت ما عندناش كنساء غير الحياة الشخصية والعمليه. وكذلك la partie externe، اللي هي هنا فين كنهضروا على لباس، على الصورة اللي كنعكس، على les couleurs، الالوان ديالي، la morphologie او الشكل الجسم ديالي، باش justement ما كنبقاش غير نجي ونلبس ولا غير باش نشوف واحد اخر. لا، كنبدا من نفسي ونتعرف على نفسي وعلى شكل الجسم ديالي ولا كاع les points، باش من هنا كنعرف بالضبط شنو هما الحويجات اللي غن éviter، شنو هما الحويجات اللي غادي نلبس، شنو هما الالوان qui me mettent en valeur، شنو هما الالوان qui pas du tout، بالعكس، au contraire me dégradent. Et troisième point, il y a l'optimisation ديال le dressing او l'optimisation de manière générale ديال الدولاب ديالي، باش ما نبقاش نفكر بزاف الصباح. كنضمن لك بانك 5 دقائق في الصباح غتقدري تلبسي لباس اللي غيخليك انك non seulement تكوني مرتاحه، mais aussi تعكسي احسن صوره ديالك وتخليك انك توصلي للاهداف ديالك. ولكن ماشي 5 دقائق en mode dépannage، parce que c'est très facile de le faire en 5 minutes، ولكن 5 دقائق غنلبس la tenue اللي انا بغيت ونكون مرتاحة ومتناغمه بحال اللي قلنا tout à l'heure. وكذلك الحاجة اللي بزاف ديال النساء، اكثر من 90%، غير حشمت، اكثر من 90% ديال النساء اللي كيبغيو واحد استراتيجية ديال التسوق اللي غتخليني ما نبقاش نشري ونخلي في le placard اولا في le dressing، ما نبقاش نحط لباس اللي كيبقى عندي ب les étiquettes، وما نطيحش في les dépenses inutiles اولا le gaspillage. Donc هاد les points كاملين كاينين في un programme شامل. اش كتسناي؟ انا هنا باش نعاون، وإلا كنتي مهتمة غادي تلقاي le lien في la description اللي غادي تلقاي فيها كاع les détails على le programme.